وين تاكل بيتزا بنينه في الجزائر العاصمه؟ هذه الحلقة الخامسة والاخيره. بعد ما جربنا بيتزا تاع شيبي، مترو بيتزا، ريد مونغو، سافانا، اليوم رانا رايحين عند مايسترو. لحقنا المحل، بزاف شباب وقاعة عائلية بامتياز. يخدم même الحوت والشوا و les plats. عنده قاعدة على الهواء الطلق وعنده صالة، وانت وين تحب ريح ريح. البيتزا اللي ديناها هي كالعادة نص poulet ونص viande، والسومة تاعها 79,000. ودوكا ندوقوا البيتزا ونعطوكم راينا فيها. Ça va، طيبة bien. لا، la pâte هذه كليناها déjà، شغل ال genre هذا كليناه déjà. انا ما نحكي رايي، انا ماشي fan لهاد la pâte، ب la pâte هذيك اللي تعد كرمش، parce que هادي رايحة في l'américaine. l'américaine لازمش تجي هكايا، لازم تجي هما في هذيك تكرميشه شويه. هذه رايحة طرية بزاف، بصح بنينه، ما بنينه، les ingrédients فوقها بنان. Bon l'équipe، راي انايا في البيتزا تاع مايسترو شكلا شابه، quantité تاع اللحم viande يتهلا الله يبارك. شنو restaurant بزاف شباب. La pâte. بزاف شباب restaurant. خلينا هنا la pâte، خلينا يبيع restaurant الحوت، شباب. يبيع الله يبارك، عنده jardin هذيك فيها واحد النوار شباب. تسمى la pâte ماكش حاب تعلق يعني. بزاف شباب restaurant. خوتي، السلام عليكم.